أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بخسبان والنجم والسجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تضغوا في الميزان وقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للألام فيها فاكرة والنخل ذات الأكمام والحبد العشف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتكيان بينهما برزخ لا يبقيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما لعلو والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار الموسآت في البحر كالعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإقرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله ما هو في السماوات والأرض كل يوم هو في سعن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرو لكم أيها السقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معصر الجن والإنس إن استطعتم أن تغفذوا من أقطر السماوات والأرض فغفذوا لا تغفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما سواد من نار ولحاس فلا ترتسران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا سقت السماء فكانت وردة كذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل أعدا به إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يغرف المجرمون بسيماهم فيوخذ بالنواس والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يتوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينني تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة جوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فروس بطائنها من استبرق وجل الجنتين لدان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما قاشرة الترفلا يتمسهما يرسوا قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهما الياقط والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن ذونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مؤهمتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نفضحتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنحل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما حيرة الحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان خور مقصورات في الحيان فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين ولا رفرف الخدر وعبقر الحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبار قصور ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم ترجمة نانسي قنقر